السلام عليكم. الوصفة اليوم كروكيت ديال البطاطا كيجيو لذاذين وسهلين في التحضير. غادي نحتاجو 5 ديال البطاطات مسلوقين في الماء مع شوية د الملحة. من بعد ما كيتسلقوا كنقشرهم وكنمعكهم بهاد la presse-purée ولا بمعلقه ولا بفرشيطه اللي عندكم. من بعد كنضيف مليحة، بزار، 2 المعالق كبار ديال la chapelure، 3 المعالق كبار ديال الفرماج اللي حضرت في اخر فيديو من السنبل الاعشاب والثوم مجفف. كنخلط مزيان هاد العناصر وكنشكلهم الكريسات. من بعد كنمررهم في حبه ديال البيض مضربه مع la chapelure وعاد كنقليهم مباشرة في زيت ساخن باش يتحمروا من الواجهات. بالنسبة للفرماج اللي صايبت لي من بالاعشاب والثوم غادي تلقاو الفيديو ديالو قبل من هذا. وكنتمنى انكم تدعموني ب les likes وال partage وب les commentaires الا كانوا كيعجبوكم الفيديوهات والوصفات اللي كنبارطاجي معكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال les croquettes ديال البطاطا، كيجيو لذاذين ومقرمشين من برا. الا جربتوا الوصفة شاركوا معايا الصور ديالها وعطيوني رايكم كي جاتكم.